واش كنتي عارف انه في بدايه ديال الكره ما كانش شي حاجه سميتها الحكم؟ ودابا الا ما كانش طاقم تحكيمي راه ما يمكنش يبدا الماتش. اجي تفهم معايا كيفاش تطورات الاحداث. كرة القدم اللعبة اللي بدات بداية القرن 19 في بريطانيا، شوية بشوية بقات كتطور حتى وصلنا لدابا ولاو كيعشقوها الملايين ديال الناس. غير هو في البدايات ما كانوش حكام اللي كيطبقوا القانون بحال دابا، كانوا الفراقي كيعتمدوا على الروح الرياضية. في حالة اللعابة ما تفاهموش على شي لقطة فكيجيو لي كابيتان ديال الفراقي بجوج وكيحاولوا يلقاو واحد الحل وسط، ولكن حتى هما بعض المرات ملي كيسخن الطرح كتشبك بيناتهم. فلهذا كان خاص شي حل، والحل كان سيدي هو غيزيدوا واحد العنصر جديد اللي هو الامباير. كل فرقه غتجيب امباير ديالها من هنا ومن هنا وهما اللي غادي يحكموا، ولكن تما بعض المرات القرارات ديالهم كتكون متضاربه وكان خاص اللي يفصل بيناتهم. وهنا فين غادي يجي ما يسمى بالريفيري او الحكم. ولكن بلاتي الريفيري في الاول كان كيبقى برا لي غرادان ولا برا التيران، وفي حاله لي زومباير ما كانوش مفاهمين عاد كيدخل هو بيناتهم وكيفصل. مع تطور الكره فالتحكيم كذلك كان مجبر على انه يواكب الاحداث، فذاك الريفيري اللي كان برا هو اللي دخل داخل، ولا ما يعرف بحكم الوسط اللي كنعرفوه حتى لدابا. وهذوك لي زومبايرز اللي كانوا ديال كل فرقه نقدروا نقولوا باللي هما اللي ولاو حكام مساعدين بالرايات ديالهم. من ديك الوقيته نقدروا نقولوا باللي المنظومه التحكيميه بقات ثابته في حكم الساحه وحكام مساعدين حتى 2012 فين غتدخل لا تكنولوجي عن طريق تقنيه خط المرمى. اوفيسيالمون في كاس العالم 2018 في روسيا اللي غتدخل فيه الفار اللي غتعاون بزاف حكام باش انهم يصححوا الاخطاء الغير مرئيه.